صاحب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اخواني المسلمين، والسلام على من اتبع الهدى من اصدقائي النصارى. في فيديو عايزين نشوفه مع بعض وهنعقب عليه. السؤال مسلم اريد ان اجيبه من جهة الفهم الاسلامي. هناك آية قرآنية تقول: يا أيها الذين آمنوا لن تكونوا على حق حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. فإذا كان الإنجيل محرف فكيف يطلب القرآن من المسلمين أنهم يقيموا التوراة والإنجيل؟ قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا الفيديو للبابا شنودة وهو بيحرف القرآن الكريم طبعا زي عادتهم يعني. طالما القرآن قال ان انتم مش هتبقوا على شيء حتى تطبقوا التوراة والانجيل، انا هجيب لك نص انجيلي واحد، نص في انجيل متى 19-12، نص في انجيل متى 19-12. النص ده بيقول ايه؟ النص ده بيقول ايه؟ هناك خصيان ولدوا هكذا من بطون امهاتهم، وهناك خصيان خصهم الناس، وهناك خصيان خصوا انفسهم من اجل ملكوت السماوات. من استطاع ان يقبل فليقبل. هنا احنا عايزين نمشي مع النص ده، مش عايزين نحرف الكلام عن مواضعه، لازم ناخد النص بظاهره. النص ما فيش فيه لا حرفي ولا رمزي ولا الكلام ده خالص. النص هنا بيقول لحضرتك ايه؟ اللي في انجيل متى 19-12 بيقول لك في ناس اتولدت من بطون امهاتهم بدون خصية، بدون خصية يعني بدون بيوض، يعني ده حاجة بتاعت ربنا يعني. وهناك خصيان خصهم الناس. يعني ايه خصيان خصهم الناس؟ كانوا الامراء بيخافوا ان العبيد يزنوا مع زوجاتهم، فكانوا الامراء يعملوا ايه بقى؟ يمسكوا العبيد دول ويقطعوا خصويهم بيوضهم يعني. وهناك خصيان خصوا انفسهم من اجل ملكوت السماوات، يعني في ناس لازم تخصي نفسها عشان تدخل ملكوت السماء. من استطاع ان يقبل فليقبل. انا دلوقتي ما بلاقيش اي نصراني على وجه الارض بيقطع بيوضه وينفذ تعاليم الكتاب المقدس. ما انت اهو ما بتطبقوش الهدى والنور اللي في الانجيل اهو، انتوا ما بتطبقوش الكلام ده. هتقول لي ده يقصد معنى حرفي ومعنى رمزي، ويقصد بيه الحياة البتولية والرهبنة والامتناع عن الزواج. هقول لحضرتك الكلام ده خطأ. الكلام ده خطأ. ليه خطأ؟ لان انت حضرتك لو قعدت في الكنيسة تترهبن وطول حياتك صايم وتاكل حضرتك نباتي، غصب عنك شهوتك هتتحرك. فلازم يا حبيبي تقطع بيوضك عشان تدخل ملكوت السماء زي ما الكتاب قالك. انتوا ليه ما بتعملوش كده يا نصارى؟ ما بتقطعوش ليه بيوتكم عشان تدخلوا ملكوت السماء؟ العلامة أورجانوس ده من احد اباء الكنيسة الاوائل قالك ايه؟ قطع بيوضه وامر بقطع البيوض. العلامة أورجانوس. بخلاف ذلك احنا عندنا بقى في الاسلام بقى النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن قطع البيوض. ده الحديث اللي رواه سيدنا عثمان بن مظعون. سيدنا عثمان بن مظعون قتل الرسول صلى الله عليه وسلم
أن يصرح له بالاختصاء. يعني كانوا بيبقوا في غزوات وما لهمش زوجات وكده، فقال له يا رسول الله إذن لنا أن نختصي، صرح لنا بالاختصاء. فالنبي صلى الله عليه وسلم نهاه عن ذلك. فالنبي صلى الله عليه وسلم نهانا عن الاختصاء، قطع البيوت. فانتوا في كتابكم يا نصارى نص واضح وصريح بقطع البيوت، انتوا ما بتقطعوش بيوتكم ليه وتنفذوا الهدى اللي اجى في التوراة والانجيل؟ انا نفسي اعرف انتوا ما بتنفذوش ليه الهدى والنور اللي اجى في الانجيل؟ ما بتطبقوش ليه؟ طبقوه وتعالوا اتكلموا. نسأل اللهم لنا ولكم الهداية. هذا وإن كان من توفيق فمن الله الواحد الأحد، وإن كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان والله ورسوله منه براء. أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.